السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد من قناة ديجيتال رحموني. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا واحد الاداة مهمة في فيسبوك ادز، okay، وهي البيكسل. شنو هي ال pixel؟ ال pixel مثلا واحد الدري صغير غادي يجيب لك المعقول، فهمنا؟ كنتي كتبيع الجلابه ولا كتبيع التيشورت ولا الثلاجة ولا اي حاجة، okay. Donc pixel واحد الكود كتعطي لك ميتا كتلصقو انت في الموقع ديالك، وبهذه الطريقة كتولي كتعرف شكون دخل عندك، شكون خرج، شكون شرا، شكون غير كيتفلى، okay. بلا بيكسل بحال انت مثلا عندك شي حانوت ما كتعرفش شكون دخل عندك الحانوت، شكون شرا، شكون خرج، شكون غير كيتفلى، فهمنا؟ انت فين غتحتاج هاد البيكسل؟ مثلا انا غادي نقول لك غتحتاجو، انت عندك موقع الكتروني، دخل عندك اشرف، شاف واحد الاعلان ديال التيشورت، دخل ديك التيشورت ولكن ما شراهش، غير شاف وخرج بحالو، d'accord. Donc انت اشرف مرة اخرى شنو غتعطيه؟ غتعطيه الاعلانات خاص ب les t-shirts، بما ان les t-shirts اعطيهم لاشرف حيت اشرف مهتم بالتيشورت. وهنا فين كتدخل الحيلة، كتقول الفيسبوك جيب لي الناس غير بحال اشرف، فهمنا؟ ما كتبقاش خدام عشوائي. Donc تبع معايا حتى الاخير وغادي تشكرني ان شاء الله، وما تنساش دير اشتراك باش يوصلك كلشي، تفاهمنا؟ Donc الاخوان تبعوا معايا خطوة خطوة باش نجبدو البيكسل ديالنا، okay. Donc كنمشيو للفيسبوك، فتحنا هاد الواجهة هادي فيسبوك، كنمشيو لل see more، see more كتفتحنا الواجهة اللي كنمشيو ل Ads Manager، من بعد كنهبطو على الشمال فين كاين هاد الطابلو هدايا، كنمشيو ل Event Manager، كنمشيو فين كاين هاد data source، voilà شنو حتى تفتح واحد الواجهة اخرى. Voilà شو ال settings، Voilà هذا هو البيكسل ديالنا اللي كان ال détail ديال الحساب ديالنا، هذا هو ال pixel، okay. تبداو نتا مثلا كتكوبي هيدا صافي، كتعملو copier مثلا كتمشي للموقع ديالك كتكوليه، وهنا كتولي عندك التتبع د اي واحد، فهمتي؟ كتشوف شكون دخل عندك، شكون اللي شرا، شكون اللي خرج، شكون مثلا عمل عمر السلة مثلا وما شراشي، شكون اللي تابع الاعلان ديالك وخرج، وكيعطيكش من بلاد، واش في المغرب ولا خارج المغرب ولا اي بلد، فهمتي؟ وفيها ممكن تعدل مثلا جميع المواقع، اي موقع اللي بغيتي، فهمتي؟ اشنو ما تعطيش مثلا بزاف، ما تعطيش بزاف المواقع باش ما يحماقلكش، فهمتي؟ باش يبقى يحافظ لك على ال data، فهمتي؟ من احسن كل موقع عملو البيكسل ديالو بوحدو، من احسن يستحسن. دابا غنجربو مثلا، انا نشوف مثلا نقولك كيفاش كتحط مثلا، دابا نحطو كما كاين كتحطو for the price اي موقع عندك، انا غادي نحطو مثلا في اليوكان، هو اليوكان دابا هو اللي عندي دابا، التجربة والسلام، يوكان. دوك كنمشي جوجل بعدا من الاول، بعدا ديال لوحة التحكم ديال اليوكان، ياك اللي كتجي الاعدادات، تجي الاحصائيات والبيكسل. صافي بحال هكا كتطلع فوق تحليلات والبيكسل، بيكسل التتبع ولا تحليل direction مخصص. كتجي مثلا كنعمل بيكسل التتبع، يعني من ناحية ال YouCam، فهمتي؟ كنختار فيسبوك، هو déjà عندي البيكسل هنايا، فهمتي؟ نقدر مثلا نبداو من الاول. انا هنايا كنكوبيها، نكمل contrôle V كيتكوبا داك البيكسل قبيلات، فهمنا؟ هنا كنعطيه واش التسليم ولا نوع التحويل فقط عند الدفع عند الاستلام، فهمتي؟ شنو المهمة كنعطيه. كتجي هنا كنعمل حفظ، صافي ها هو البيكسل ديالنا انا موجود في الموقع ديالنا. فهمتوا اش كيقول هنا؟ يرجى الاخذ بعين الاعتبار ان اضافه اكثر من بيكسل واحد قد يؤثر على سرعة تحميل الصفحة او يجعلها غير مستعجلة، فهمتي؟ يعني من الاحسن تخلوها بيكسل واحد من الاحسن باش ال data ما تخربقكمش ال data ديالكم. ايوا هذا ما كان الاخوان. اذا وصلت لهنا دير اشتراك باش يوصلك جميع المعلومات، ومرحبا بكم.